بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. في البداية دعواتكم لأهلنا في فلسطين، دعواتكم لأبائنا وأمهاتنا وإخواننا اللي توفاهم الله، ربنا يجمعنا بهم في جنات النعيم. دعواتكم لكل مريض بالشفاء العاجل، آمين يا رب العالمين. كل الناس الأفاضل اللي بيتابعونا وداعمي هذه القناة وداعمينا، أتمنى من حضراتكم تعملوا لايك بيجعل الفيديو يوتيوب يقترح الفيديو على أكبر عدد من متابعي اليوتيوب ونوصل لأكبر عدد من المشاهدات. وأتمنى من كل اللي بيتابعنا لأول مرة لو عجبوا المحتوى طبعا يشترك بالقناة ويفعلوا زر الجرس علشان يوصل لهم إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة الخاصة بالقناة. هل هذا الفيديو ممكن نجيب 1000 لايك مش 50,000 زي ما بعض الناس بيقول 1000 بس بداية كده؟ ما اعتقدش، يعني هذا تحدي وما اعتقدش ان احنا هنجيب هذا رقم. لكن قبل التحدي تعالوا سريعا، في صانع محتوى اسمه سامح سند، انا ما اعرفوش يعني، لكن بيتهيألي شفته مرة كان طالع مع احد التيك توكر اللي اتحبس، اسمه ابو المعاطي ولا عبد العاطي، بيتهيألي اسمه سامح سند، بيعمل حاجات عن الجريمة والقتل والحاجات دي، فيديوهات على اليوتيوب. المهم هذا شخص صانع المحتوى اتكلم وطلع عمل فيديو عن النادي الاهلي، عن الجريمه برضه، بس المره دي جريمه سرقه. عمل فيديو اتكلم فيه عن انه ابنه اتسرق منه موبايل وانه راح لمدير الامن فرع النادي الاهلي الشيخ زايد، فطلب منه انه يشوف الكاميرات. قال له المنطقه اللي اتسرق فيها الموبايل دي مفيش فيها كاميرات، واتكلم وادى بقى نصايح ازاي النادي الاهلي. طبعا اللي مشيرين هذا الفيديو الزملكاويه علشان يظهروا ان في خلل في النادي الاهلي ومنظومه وامن وامان النادي. نسمع جزء من اللي قاله صانع المحتوى الاستاذ سامح سند. مساء الفل. انا جوه النادي الاهلي الشيخ زايد، في موقف حصل غريب. انا عمري ما عملت فيديوهات شخصيه يعني، بس انا اللي حصل ان انا ابني اتسرق منه التليفون بتاعه هنا امبارح في النادي. والمشكله مع يعني وارد يحصل سرقه، ما عنديش مشكله يعني، بس اكيد مش وارد يحصل سرقه جوه نادي كبير زي النادي الاهلي. كل بقيه الكلام بقى ان هو بيتكلم عن مدير الامن وراح اتكلم فيتهكم، فالتليفون رغم انه غالي ويتهكم مفروض يساعدني، لكن حاجات. طب انا عايز اسال سؤال، يعني ما سعادتك بمنتهى البساطه رحت لقيت مثلا المعامله بمنتهى الرخامه، يا اخي بيرخموا عليك، مفيش تعاون من حد، تروح تعمل بلاغ في الاسم. ثم انت ايه اللي ايقن لك يعني ان ابنك اتسرق؟ ما ممكن يكون التليفون بتاعه وقع منه عادي جدا، نسيه وحد جاي وارد جدا خده. يعني هو في كل مكان ما فيه الحلو وفي الوحش. الزملكاويه ازاي؟ وبعد الناس بدات تتكلم رجع تهكم بقى الخطيب، رجع الموبايلات يا خطيب، زي موضوع رجع الساعات يا خطيب. منتهى السفاله وقله الادب طبعا من بعض الناس اللي بتتطاول وتتجاوز على الكابتن محمود الخطيب. سؤال لهذا الشخص صانع المحتوى الجميل المحترم، عليك ان تتقدم ببلاغ بالسرقه لتليفون ابنك بقى، ما الداعي لهذا الهرج؟ وبعدين تاني بوجه كلمتين للاخوه بتوع نادي الزمالك اللي واخدين الفيديو وعمالين يشيروه ويتكلموا. لسه من كام يوم كنا شايفين امراه تم التعدي عليها بالضرب بالعصيان، اتدغدغت وهدومها اتكسرت ولفوها بملايه في قلب نادي الزمالك. من اكثر من كام يوم، من سنه تقريبا، شفنا برضو كان في حد هيغرق في حمام السباحه، اطفال هيغرقوا في حمام السباحه نادي الزمالك، سنه او سنتين. الموت والغرق والضرب والتكسير وسيدات يقطعوا هدومها ولا تليفون يتسرق، انه اكثر؟ طب الامن ولا واحد سلت من واحد تليفون اهو ما فيش حد، لكن الضرب ما فيش لا امن ولا بتاع، انه ينم على ان ما فيش امن. اولا المقارنه ما بيني وما بين نادي الزمالك في اي شيء بالنسبه لي خطأ مني يعني، وسامحوني على هذا الخطأ يعني. تعالوا بقى سريعا كده، احمد سيد زيزو كان في جلسة النهارده في اتحاد الكرة في لجنة شؤون اللعيبة للتحقيق بسبب شكوى نادي الزمالك ضد احمد سيد زيزو وشكوى احمد سيد زيزو ضد نادي الزمالك. نذكر بعضنا كده بشكوى نادي الزمالك. نادي الزمالك كان تقدم بشكوى ضد زيزو على انه وقع للنادي الاهلي في الفتره غير القانونيه، وكمان تقدم بشكوى ضد زيزو انه ليه نسبه من اعلانات اللي زيزو عملها تقدر بحوالي 20 مليون جنيه. طب شكوى زيزو اشتكى نادي الزمالك لمستحقات متاخره تقدر بحوالي 82 مليون جنيه. زيزو بعد جلسه استمرت 4 ساعات في لجنه شؤون اللعيبه، وكان طبعا المستشار محمد المشطة، زيزو
كان كلامه، وكان طبعا معاه والده، كان معاه المستشار القانوني والمحامي الخاص به الاستاذ اشرف عبد العزيز. زيزو قال في التحقيقات انه لم يوقع للاهلي قبل انتهاء عقده مع الزمالك، وقع في الفتره القانونيه. قال لك وتعرضت لأسوأ معامله من اداره نادي الزمالك، وقال لك تم منعي من التدريبات والتحريض ضدي بين الجماهير، وحملات التشويه ضدي بدأت بعد انتشار فيديو إزالة صورتي من ملعب التتش، الأمر الذي جعلني أشعر بالخطر على حياتي. ناس شالوا صورتي وداسوا على صورتي بالحذاء وبصقوا على صورتي، هذا الأمر جعلني أشعر بالخطر على حياتي. طبعا لما خرج كان ناقص يلوح بعلامات النصر زيزو، يعني كان في إعلاميين موجودين امام اتحاد الكره لما خرج، وشاور لهم يعني، وجه ليهم التحيه احمد سيد زيزو بعد خروجه. ان شاء الله لو ما فيش جلسات تانية نشوفك وانت بتعمل علامه النصر وتاخد 82. طبعا هيبقى في 20 مليون مثلا مستحقات من سنتين مش هيدوا لك، يعني اقل حاجه يا عم تاخد 62 60 مليون جنيه من نادي الزمالك، ولما دفعش نروح للفيفا ونجيب امر ايقاف لنادي الزمالك زي كل الناس اللي بتعمل مع نادي الزمالك، واخرهم النادي ستريلا امادورا البرتغالي اللي نادي الزمالك تعاقد او جلب منه او اشترى منه عقد اللاعب شيكو بنزا. اما بالنسبه لاحمد سيد زيزو مشاركته في مباراه نادي الزمالك المقبله اللي هتكون يوم 29 باذن رب العالمين، حتى هذه اللحظه لم يتم تحديد جنسيه طاقم التحكيم اللي هيدير المباراه، لكن كان في كلام كتير جدا على ان اوسكار رايح ويودي القصه ناحيه الحكام الاسبان، لكن وقال لك الانجليز مش فاضيين وفي حكام والنخبه وبيستعدوا لكاس العالم للشباب في تشيلي وهكذا يعني. لكن احمد سيد زيزو زي ما انتم عارفين مصاب وغاب المباراه الماضيه عن النادي الاهلي سيراميكا، وهيغيب عن مباراه حرس الحدود بكره، مباراه النادي الاهلي الساعه 5 مساء، وفي كلام على انه مش هيلحق مباراه نادي الزمالك يوم 29 يعني. لكن احمد سيد زيزو اكد انه بيشعر بتحسن في حالته، انه هيكون جاهز ان شاء الله لمباراه نادي الزمالك، لكن الجهاز الطبي للنادي الاهلي هيخضع اللاعب لاختبار قبل مباراه القمه علشان نقيم حالته، هل هو جاهز ولا مش جاهز. ايضا الاصابات تضرب لاعبي النادي الاهلي، احمد سيد زيزو مصاب، امام عاشور مريض، كريم فؤاد كان مصاب ولما بدا يرجع في التدريبات العضله الاماميه، في الام في العضله الاماميه. كمان محمد علي بن رمضان لم يخوض التدريبات بالامس، تواجد ولم يخوض التدريبات. محمد علي بن رمضان بيعاني من اجهاد في العضله الضمه ويخضع لفحص طبي اليوم ان شاء الله. كمان اشرف بن شرقي بيعاني من نفس الاصابه وهيخضع هو الاخر لفحص طبي. كل التوفيق للنادي الاهلي. النادي الاهلي وتطورات انشاء استاد النادي الاهلي، العمل ساري على قدم وساق زي ما بيقولوا، اعمال الحفر مستمره في استاد النادي الاهلي دون توقف. الاعمال الحفر تجاوزت 300 الف متر مكعب، طلعوا اكتر من 300 الف متر مكعب من التربه، وكمان العمق وصل في بعض المناطق الى 18 متر. كل التوفيق للنادي الاهلي. ازمات نادي الزمالك مستمره، وهذه المره تامر عبد الحميد عضو الجمعيه العموميه نادي الزمالك ولاعب نادي الزمالك السابق بيكشف بالمستندات ان اكاذيب مجلس اداره نادي الزمالك. امبارح كان طلع هشام نصر واكد ان ارض اكتوبر ملك نادي الزمالك وحق اصيل نادي الزمالك، والزمالك يملك المستندات الصحيحه فيما فعلوا في ارض اكتوبر سواء بيع او غيره، الكلام من هذا القبيل. تامر عبد الحميد قال لك الكلام ده كذب كذب كذب، لان لم يتم عرض البيع او امر البيع على الجمعيه العموميه لنادي الزمالك، وبالتالي وزاره الشباب والرياضه بترفض اي شيء خاص بارض اكتوبر او اي شيء خاص بنادي الزمالك لم يعرض على اعضاء الجمعيه العموميه لنادي الزمالك غير من غير اختصاص او من الامور الغير مختصه او من غير اختصاص مجلس اداره نادي الزمالك. يعني في حاجات مجلس اداره يبقى مختص بيها ياخد قرارات بيها، لكن البيع والغاء العضويه وشطب العضويه ده اعمال خاصه بقرارات من اعضاء الجمعيه العموميه وتقييم او تصويت من اعضاء الجمعيه العموميه على بعض القرارات ومنها البيع. وجاب
جواب سابق من وزاره الشباب والرياضه لما في وقت مرتضى منصور، لما مرتضى منصور قدم شطب عضويه حسين لبيب وغيره لوزاره الشباب والرياضه، كان رد وزاره الشباب والرياضه على مجلس اداره نادي الزمالك في حينه ان هذه الاعمال ليست من اختصاص مجلس اداره نادي الزمالك وهذه مخالفه، ويجب عرض هذا الامر على اعضاء الجمعيه العموميه. فتامر عبد الحميد قال لك امبارح طلعوا كله نغمه وكل الزملكاويه مظلومين مظلومين والدوله بتظلمنا واحنا ومش عارف، لدرجه البعض هدد انه يعني لازم عشان ناخد حقنا نحرق اتحاد القوى وغيره يعني، والبلد بنت ايه، وفي ناس كتير شتمت يعني. المهم تامر عبد الحميد قال لك الدوله ليست ضد الزمالك، مجلس حسين لبيب هو اللي ضيع الارض، بكلمكم بالحقائق ورق ومستندات ومحدش منكم قادر يرد عليا. بوجه كلامه المجلس اداره حسين لبيب يعني، قال لك نفس الحاله ونفس الاجراء ونفس الرد من وزاره الشباب والرياضه اللي بترفض اتخاذ قرار لم يدرج في جدول اعمال الجمعيه العموميه واللي كنتم مشطوبين فيه، نفس القصه، كنتم مشطوبين ولم يعتمد وزاره الشباب والرياضه هذه القرارات، قرار مجلس الاداره لم يعتمده. قال لك ايه؟ بعتوا الارض وقبضتوا ثمنها واحنا مش عارفين وديتوا فلوسنا فين، وبدون موافقه اصحابها اللي هم الجمعيه العموميه لنادي الزمالك، والدوله رفضت هذا التزييف لارادتنا. الدنيا هنشوف هتروح فين يعني. طب عاوزين نشوف تحقيقات النيابه ومين المدان، وهل هيتم محاكمه المدان في هذا الامر ام لا. من حوالي اسبوع كان المجلس الاعلى للاعلام طلع بيان يتكلم فيه، قال لك لجان الرصد وخالد الغندور وابو المعاطي زكي ومثول المسؤول عن صفحاتهم على اليوتيوب امام المجلس الاعلى للاعلام. اتفاجئنا النهارده المجلس الاعلى للاعلام بيقول لك حفظ شكاوى خالد الغندور وابو المعاطي زكي بعد التصالح. هو النهارده انا هل ممكن اعمل فيديو طبعا مع احترامي لخالد ابو الغندور وابو المعاطي زكي والصلح ما بينهم والصلح خير ونتصالح وكلام زي الفل 10 10، انا كلامي مش لخالد ولا ابو المعاطي، كلام المجلس الاعلى للاعلام. هل انا عملت فيديو دلوقتي وشتمت بالفاظ خارجه وتجاوزت؟ طبعا ما بقولش ان في حد فيهم تجاوز او شتم، بس انا بضرب لك مثل، شتمت فلان وعلان وبالفاظ خارجه وقلت اسماء وبتاع او غير اسماء، وواحد حس ان هنا شتمته وراح تقدم ضدي بالمجلس الاعلى للاعلام بشكوى، هل لو هو تنازل يبقى القصه انتهت؟ طب امال فين المهنيه؟ فين الاكواد الاعلام؟ فين عدم التجاوز؟ فين؟ يعني ممكن يكون فيديو في كل التجاوزات ويجي عشان الناس تتصالح، هل ده له علاقه بمجلس الاعلام؟ ايه ده؟ ايه اللي بيحصل ده؟ كلام كتير الفتره اللي فاتت على ضم اللاعب هيثم حسن اللي من اصول مصريه، لاعب نادي ريال افيدو الاسباني، الى معسكر منتخب في شهر اكتوبر المقبل، لكن ربما يتم تاخير انضمام اللاعب الى معسكر اكتوبر، ممكن نشوفه في نوفمبر بسبب الاجراءات الاداريه الخاصه بنطلع له بطاقه وجواز سفر وباسبور وكلام عشان يبقى ينضم معنا. كل هذه الامور عطلت انضمام اللاعب. في النهايه شكرا على حسن متابعه حضراتكم، ودمتم في امان الله ورعايته. استغفرك ربي واتوب اليك، استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. شكرا على حسن المتابعه ودمتم في امان الله ورعايته. لايك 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 وشير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.